السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يوم كويسين؟ ورجعنا لكم اليوم بفيديو جديد وحلقة جديدة. فيديو اليوم عن ماينكرافت. مثل ما شفتوا بالعنوان، اللي يريد يدخل لل server خلي يشوف المقطع هذا للنهاية. okay يا شباب، اول شي راح اقول لكم ال server راح اسوي giveaway لشخص واحد فقط يقدر يدخل لل server. اذا تريد تشترك بال giveaway، okay، اذا تريد تشترك بال giveaway، اول شي تشترك بالقناة، ثاني شي تحط like لجميع الفيديوهات، ثالث شي تفعل الجرس وتكتب اسمك بال Xbox بالتعليقات. okay يا شباب، فيعني هذا ال giveaway راح يكون بسيط مثل كل giveaway اني اسويه. okay، ويعني وحبيت اشوفكم يعني server. okay، مثل ما جاي تشوفون هسه حاليا جاي اشوفكم، فاتمنى منك تحط like وتعليق واشتراك للفيديو هذا. واذا تريد تشترك بال giveaway سوي اللي قلت لك اياه بالبداية وفعل الجرس وعلق باسمك بال Xbox. okay، بالبداية راح اشوفكم هذا ال spawner يا شباب، رتبه طبعا واحد رتبه اسمه شيركو اعتقد. okay شباب، لا تقولوا لي يعني شلون اصلح ال bow. okay، يعني نروح هنايا بطريقة بسيطة جدا. شوفوا يا شباب، نظل هيك نسوي وما ياخذ منك مستوى، صار احسن من قبل. دا تشوفون يا شباب؟ okay، فقل اذا تقولوا لي منين تجيب ال boot، من هنايا يا شباب، اصلحهن واسويهن. ف okay، وتجيب الاسهم ايضا من هنايا. فخليني اشوفكم باقي ال server. okay شباب، خلينا نصعد. okay شباب، واللي يقول لي يعني هذا البرنامج التصوير شباب شلونه؟ okay، وصوتي هسه يعني مضبوط، لان الفيديو السابق صراحة واحد قال لي يعني صوتك ما جاي يعني نسمعه وناصي وجاي يصير اصوات خارج الفيديو ويعني ما نريدها. ف okay شباب، اذا اكو صوت خارج الفيديو قل لي اياه، وقل لي صوتي شلونه وصوت اللعبة هل هي يعني زينات او لا. ف okay، مثل ما شوفتكم هناك ذيك المنطقة خاصة لشيركو وعبد الله، وهاي المنطقة خاصة المصطفى وإلي. بالبداية هذا البيت مال مصطفى، مثل ما تشوفوا والله بيت صراحة رهيب يا شباب. وايضا هاي البوابة ال Nether، جبناها من هناك اعتقد، لا صراحة لا، ذيك بوابة ال Nether جاي تشوفوها، هاي سويناها جديدة. okay، صراحة شباب اني صار لي يعني فترة ما داخل لل server، مثل ما تشوفون صار لي والله صراحة فترة ما داخل لل server. okay، مثل ما جاي تشوفون عندي lag هسه حاليا، عندي lag، مو مشكلة، ال lag دائما لازم يصير واحد وياه lag. ف okay، مثل ما تشوفون ذاك بيت مصطفى والبوابة ال Nether مالته، وهذا يعني البيت مالتي. مثل ما قلت لكم هذا الجزء الاول، والحلقة الجاية 100% راح تكون بناء البيت الجزء الثاني. ف okay، اذا عجبتك الحلقة مال بناء البيت الجزء الاول لا تنسى تحط like واشتراك الها، like وتعليق الها يا اشتراك، انا ايش خبصتكم بالاشتراك. okay، شوف ال lag يا شباب، اعتقد راح اطلع لا بس لا طلعت. okay والله حرام، خليني ارجع لل server. okay بس خليه يحمل. okay خليني ادخل لل server وارجع لكم. okay شباب، رجعت لكم ورا ما دخلت لل server. بالبداية حابة يعني اشوفكم هاي المزرعة مالتي البسيطة، يعني بسيطة، ومنها ايضا راح اسويها 4 واحط bucket مال مي هنايا بالضبط هنايا، خليني اكسره حتى اعرفه، فاحطه هنايا، وايضا ازرع potato لان صراحة ال potato كلش تفيد. ف okay شباب، خليني اشوفكم فد شي، يعني اشياء اخذتها من ال spawner مال الزومبي. شوفوا بالبداية اخذت ال bedrock من الزومبي يا شباب، جاي تشوفونه bedrock و horse، يعني جزء هذا ال horse انطيه ال armor، واخذت ال minecart ايضا، وهذا الاعظام مال ال skeleton اخذتهم من ال spawner. okay، وايضا سويت هاي، يعني كانت بس 3 سويتها، قدرت اقتل ابقار و horse وسويته. وهنا مثل ما تشوفون المطبخ، وهنا هذا اللي يعني مال شو يسمونه. ف okay، الحلقة الجاية راح تكون بناء البيت الجزء الثاني، والحلقة الجزء الثالث راح اسوي هنايا مخزن، يعني نزلك جوا اعتقد اوتوماتيكي، فما ادري لحد الان. okay شباب، okay شباب، اللي يسأل ليش سكني جاي تشوفون يعني مغيرة، okay مو مغيرة ولكن راح، فان شاء الله ارجع يعني ارجع. اخذه ان شاء الله بمرور الوقت، وان شاء الله راح تلقون الحلقة الجاية مال بناء البيت راح تلقونه صاير. okay، هنا ناقص جامة، مو مشكلة، ان شاء الله اسويها. okay شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى تحط like واشتراك للفيديو، ومثل ما قلت لك يا اخي، اذا تحب تشترك بال giveaway حط like واشتراك لجميع الفيديوهات وتعليق، وتكتب اسمك بال Xbox على هذا الفيديو وبس، ومع السلامة.